أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الخمر والميسر. يسألونك عن الخمر والميسر. يسألونك عن الخمر والميسر. يسألونك عن الخمر والميسر. قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس. قل فيهما إثم كبير منافع منافع للناس. قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس. قل في قل فيهما إثم كبير كبير و- وم- وما ومنافع للناس. وإثمهما أكبر من نفعهما. وإثم وإثمهما أكبر من نفعهما. يسألونك ماذا ينفقون. و- ويسألونك ماذا ينفقون. ويسألونك ماذا ينفقون. ويسألونك ماذا ينفقون. قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. قل العفو قل العفو وكذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. قل ال- قل العفو قل العفو وكذلك قل العفو قل العفو وكذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. في الدنيا والآخرة. في الدنيا والآخرة. ويسألونك عن اليتامى. ويسألونك عن اليتامى. قل إصلاح لهم خير. قل إصلاح لكم خير. وإن تخالطوهم فإخوانكم. وإن تخالطوهم وإخوان فإخوانكم. وإن تخالطوهم فإخوانكم. وإن تخالطوهم فإخوانكم. والله يعلم المفسد من المصلح. والله يعلم المفسد من المصلح.
والله يعلم المفسد من المصلح والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم ولو شاء الله لعنتكم ولو شاء الله لأعنتكم ولو شاء الله لأ- لأعنتكم ولو شاء الله لأعنتكم ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم. إن الله عزيز حكيم ठीक है बेटा, अब दोबारा शुरू से पढ़िए. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم يسألونك عن الخمر والميسر يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس قل في قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما وإثمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. قل العفو قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون في الدنيا والآخرة في الدنيا والآخرة ويسألونك عن اليتامى ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم. إن الله عزيز حكيم